اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديدة. اليوم غادي نشارك معكم هاد الوجبة، ممكن تحضروا هاد الغداء او العشاء، كتجي لذيذة بزاف ودغيا كتوجد. غناخذوا اول حاجة، عندنا هنا 6 ديال البيضات، غنزيد فيها مليحة والقزبر والمعدنوس، غنطربوهم مزيان ونضيفوا عليهم بطاطا مقطعه و déjà محمرة، انا حمرتها غير في الفران صافي. وغادي نجيبوا هذا ال moule هذا بهذا الشكل، ممكن تختاروا اي moule، وغندخلوها الفران حتى تجمع. وغندوزو باش نوجدوا الحشوه: البصيله، الشامبينيون وقطع ديال صدر الدجاج. غنضيفوا لهم مليحة منسمه بالاعشاب، déjà شاركتها معكم، الثومه، وغادي نشحروهم مزيان مع بعضياتهم. غنضيفوا لهم واحد معلقه كبيرة ديال الموطارد، الزيتون مقطع والفرomاج احمر صافي. وغادي نضيفوا الكريمة السائلة بعد ما كطيب لينا ديك البطاطا، كنضيفوا ليها داك la sauce، وبالصحه والراحه.